طول عمرنا عارفين ان طلي بالابيض دي اتقالت للعروسه، ولا لامها ولا لاختها ولا لحماتها. لكن دلوقتي كل الفرح بيطل بالابيض ما شاء الله. كل الفرح حرفيا لابسين ابيض، لدرجه ما تعرفوش مين العروسه من اختها من امها من صاحبتها. بجد موضه سخيفه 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 يا جماعه. ده اللون الابيض ده هو يوم واحد بس بتلبسه في عمرها، في الزفاف حتى مش في الخطوبه. فسيبوا البنت تفرح، ما جراش حاجه. مش لازم حضرتك تتحشري وتلبسي ابيض يا امها ويا اختها ويا حماتها. مش لازم. يوم الفرح ده اللون الابيض محرم على الكل. هي العروسه بس اللي تلبس ابيض، عشان هو ده اليوم اللي هتفرح فيه بس. فعيب انتوا يوم فرحكم اعملوا اللي انتوا عايزينه. يوم فرحك يا امها لبستي ابيض، يوم فرحك يا حماتها لبستي ابيض. سيب البنت تلبس ابيض يوم، ما جراش حاجه. مش لازم تنطوا لها حتى في اليوم اللي هي بتطلي بيه. كل الفرح بيطل بالابيض، عيب. والبنات اللي رايحين بيرقصوا من الجلده للجلده. تبص تلاقي البنت اول ما الفرح يبتدي لحد الفرح ما يخلص هي لازقه في العروسه، مش مديها فرصه ترقص مع جوزها، مش مديها فرصه ترقص مع مامتها، مش مديها فرصه تجامل بقيه الناس. هي خلاص جايه لهدف ما. يعني لو كانت واخده فلوس ما كانتش تعمل كده. من الجلده للجلده حرفيا. كل فرح بروحه دلوقتي بلاقي في بنات بيقعدوا على الستيج يرقصوا من اول بسم الله الرحمن الرحيم لحد صدق الله العظيم. مش كده يعني، مش كده يعني. اول ما ندخل للفرح لحد ما نروح وهي طالعه بترقص. اللي قالك انك انت دي وسيله انك انت هتلاقي عريس بيها، كذاب. ما بيحصلش. ده موضه قديمه قوي قوي. ايام ما كانت البنات والولاد ما بيشوفوش بعض غير في الافراح. دلوقتي ما شاء الله مرميين مع بعض طول النهار. فاللي قالك كده ضحك